السلام عليكم، bonjour الحبايب، azul. المهم خوتي، ندخلوا واحد الست موديلات في اللي دايرين ضجه في الحانوت، كانوا كاملين لي عاود وفرتهم لكم. كي وفرناهم دروك قلت ما نخليهمش حتى الليل، parce que الليل عندنا live واحد اخر تاع الطابليه وكاع. قلت نوريو لهم les robes دروك شابين، les robes اللي فيهم اللبسه الشابة كاع. هذه جملة كتدير 120 mille، 130 mille. جبناها لكم détail ب 120 mille، تاع les poches هنايا بالجيلاتين، شبشوب هنا. المهم فيها لبسه عالميه، ال panneau هنايا، ال panneau هنايا، فيها لبسه سينما، même les couleurs تاعها شابين. وهذه في موديلات من هنا تاني درناهم لكم بسعر شباب بزاف، وال qualité وال finition ما نحكوش. هذه في ال qualité وال finition ما عادش نحكي لك. طلعوا لنا غير live، ال max de partage. صلي العصر تاعك، تقهوي، صلي العصر تاعك وروحي، مرحبا بك. la quantité محدودة جدا، ماناش نجيبو quantité كبيره، رانا نجيبو تكمل نعاودو نجيبو. la quantité هي محدودة باش ال client كيما يقول لك يكون على باله. مرحبا بكم كاع. خلي لي حبه طابلين نورو لهم غير هكا، خلي من البورصة تحتانيه طابلي راهي دخلت. تبعوا ال live في الليل تاع الطابليه وال cartable. خلي غير حبه من تما، ميته كاع، هادي راهي كاع ميته. بارطاجوا ال live، طلعوا لنا ال live، ال max de partage. خلونا نورو لكم les modèles. طلعوا لنا ال live. هاي لا لا، جبدي لي ال rose، جبدي لي ال rose. تعال جبدي ديك البيضه، لا ديك الشاشره، ال rose تحت. طلعوا لنا ال live خوتي، بارطاجوا لنا ال live، تخلوش يهود. طلعوا لنا ال live، خلونا نورو لكم السلعة اللي دخلت دروك. هاي لا طابليه، حرز راسك كيبان تما صاحبي. طابليه كاين شيرات، CEM، lycée، primaire، préscolaire، كاين كلشي صاي. بصح في الليل نديروا لها live كاع، كاين من التحضيري حتى الاساتذه، من التحضيري حتى الاساتذة. الطابليه سومه ماشي غادي نذبحها، الطابليه غادي نجيب لها الرقاد، غادي نكاويها. قلت لك الا كانت داسه مليون باش تشري القش لولادك والطابليه وال cartable، كولي 500 هو راه يشري ب 500. طابليه شابه بزاف والسومه غادي نذبحها، غادي نذبحها الطابليه، غادي نذبحها. كي نقول لك غادي نذبحها، غادي ليق تشري لها زوج تبدل بهم، وربي ينجحها في هذا العام اللي راه جاي ان شاء الله، ينجح كاع وليداتنا. طلعوا لنا غير live، max de partage. خليني نورو لكم. ما روحتش، هي روحت. نبداو نورو لهم هادشي. هادي les couleurs تاعها هما فيها لبسه، هاي فيها لبسه عالمية. عندك كي دايرة، وري لهم ال finition كي دايرة. فيها لبسه bizarre، finition عندك كي دايرة اخويا. نقدم لك كاع السلعة باش تعرف روحك غاية راك تشري. هادي même les cadeaux les immigrés تاعنا شابه، فيها les couleurs شابين. هادي بغيت ندير لها live في الليل، عاود قلت انا نخلي لها نديروا لها live دروك، وفي الليل نديروا لهم طابلي. modèle top، modèle top، كي نقول لك top top. عندك les couleurs، les tailles تاعها وافين، finition la qualité ما نحكوش، la finition la qualité ما نحكيلكش عليها. جاية classe هميه، même الصدر هذا شباب تاع les couleurs، فيها الشبشوبه. المهم la classe، la classe شابه بزاف، والالوان فيها الالوان بالبزاف. هذا الموديل الاول، فيها اربعة موديلات سليمة. هذا الموديل الاول صاي. كاميرامان قاد معايا، طلعونا غير live خوتي. قلت لك تقهوي وروحي، مرحبا بك. عندك la finition كي دايرة في les manches باش تعرف الخدمة كي تكون شابه. شوف ما مخليناش غير كتان، دار la finition تاع الصدر هذا مع هذا الصدر، خادمينها قانون قانون. شابه سلعه هذه، بعناها وكملناها بلا live باش تكون على بالك. زيد الموديل الزوج هذا ثاني شباب، هذا الزوج يبان لهم كاميرامان. هذا عندك صدر كي داير، هذا ثاني شباب. هذا الصدر la finition في ال manche عندك كي تجي دايرة. المهم نقية نقية شابه. هادو فهمتكم خواتاتي، هذه سلعه تاع les ateliers، كل اتولي وكي يخدمها في ال live تحشيها لك. رواي تلمسي ال qualité وشوفي قدام عينك خير، ما تشريش في التليفون، ما تشريش في التليفون. شريه تاع التليفون غير اختلف منها. ارواح عندك ال rose تاعك شباب ثاني، ثم ال solde، ثم ال solde. سومه الارض، يا مانيش باين نذبحها لهم في السومه وصاي. هادشي يعرفوا كي ينطق ابراهيم في السومه، السوق يتزعزع، السوق يتزعزع في السومه. والله ماني باين نقول لكم سومتها، المهم السومه تاعها ال solde قل من 140 و150 قل. صاي هاك شابه نقية شابه بزاف، la bonne qualité. راني نحكي لك على روبا جملة يبيعوها 120 130. صاي هاك شابه بزاف، شابه بزاف، شابه بالبزاف. même les couleurs تاعها شابين. انا راني نحل les couleurs غير على الزهر، صافي. les couleurs سينما. عندك ال gris هذا الموديل الزوج. طلعوا تما ال live شويه، بارطاجوا ال live شويه. ها يا هذا الزهر كي داير، هو كيجيب لك غير الفن، مشكل. هاك الموديل الثالث، هذا ثاني la classe. راك تشوف ال manche، العفسة تاع ال manche toujours كاينه هنايا. هذه في la bonne finition، هذه كي تكون finition شابه. ها 95. 95. مروه جاب لي ال rayon تاعها شويه، جاب لي التليفون. يا هضره هذا، يا هضره هذا كي داير بال V 3 V، شباب بزاف، شبشوبه. المهم نقي نقي، la finition عندك كي دايرة، la qualité. هذه كي تجي تلمسي qualité تفهم. هاي راني ناكد لكم على la finition، la qualité، parce que كل واحد وكي يخدم وكل واحد وكي يخيط. طلعونا live فوت ديك، صلي العصر تاعك وروحي، مرحبا بك. تلقيها معلقه مستيكيه مريقله قانون. صاي هاي يا حبيبي شابه بزاف، وراك تشوف الصدر كي داير خويا، فن فن، شابه شابه. يعني عارف هاي شنو نقول لكم، شابه. طيب الموديل الرابع ها كي داير فيرزاتشي. عندك فيرزاتشي شباب، فيه تاني العفسة تاع ال manche هنايا في la finition، جاية متعه متعه متعه. la qualité كتشوف كي دايرة، تحسب رانا محدينا، حنا ما رانا محدينا ما والو، قلعينا من البوسات كيما هكا. يا ال jaune، يا ال jaune، يا درا خويا، وفيها noir. هاي تجي بكري تدي les couleurs راكي بايع، تجي retard انا خاطيني. وال tablier وال cartable اليوم في الليل نديرو له live. زيد هادي نخلو les couleurs تاعها سي لي ما. هادي واعرة، هادي غنية عن التعريف، هادي ما نهضروش كاع عليها، هادي مبيوعه، هادي مبيوعه تبيع روحها، شابه بزاف. هادي كل عام نخدموها، فيها ال poche هنايا، هادي كل عام نخدموها، كل عام هادي تبيع روحها، تبيع روحها. Les couleurs تاعها و les modèles تاعها ما عندنا ما نحكو فيهم. جيستي الروبا، جيستي les robes، وال qualité ال grammage داك الشباب كاع، qualité ديك الشابة كاع. وفيها الصدر هذا الغني عن التعريف، الصدر هذا اللي ما يموتش كاع. صاي هاك يا الموت. ايوا اسمح لي، اسمح لي ربي داخل كاع بالبدعيات. صاي شباب بزاف هذا الموديل تاعي. المهم خوتي chaque modèle فيه 6 8 تاع les couleurs. حنا المهم رانا نجيبو لكم يوميا جديد، اللي تبغي تقلش روحها مرحبا بها. هذا موديل فن، اللي يبغي la classe وال simple وال qualité ما نحكيلكش. وكاين اللي يبغي يدس الدراهم ما يشريش، هذيك ان شاء الله يبرا ويريح ويولي بعقله، مرحبا بك. صاي خوتي ما عليا غير نقول لكم حبايب، دمتم في رعاية الله وحفظه، تهلاو في رواحكم. وفي الليل قارعونا في live تاع طابليه، طابليه الشيرات والصيام والشاشره والاساتذه، كلشي راه كاين في الليل. صاي طابليه غادي نخدمها ب 5000، 5000 الغالية كاع غادي ندي فيها 10000، غادي نقول لكم كاش غادي ندي. صاي صافي اللي باين ينافس يقارع المنافسة، اللي باين يناقر يقارع للمناقره تاع ابراهيم في ال tablier، parce que ما غاديش نجمل عليه. اقسم بالله نخدمها ب 3000 5000 ما عنديش كاع مشكل. المهم انا نخدمها saison نحبس نعاود نخدم حاجة واحدة اخرى. صاي ال client تاعي يشري كيما يشريها كل عام باطل. صاي الحبايب، هيا خوتي اللي باغي تجي. ما تراطيش، هذه شابه بزاف. مرحبا بكم، واللي دخل live دروك يبارطاجي ويعاود يتفرج live.